السلام عليكم. ايه يا مريم بتعملي ايه؟ اللي فاتت ايه يا فتومه؟ جيتي يا حبيبتي؟ ايه مال وشك مختلف كده ليه؟ عادي زي كل يوم. في ايه؟ اوعي تقولي لي الوظيفه اللي قدمتي فيها عملتي ايه صحيح؟ انا نسيت والله اكلمك، معلش مشغوله، والنهارده العيال بقى هنتقابل في الديسك عشان عيد ميلاد تامر بقى وعايزه اروح بقى، فنسيت والله، معلش متاسفه. المهم عملتي ايه؟ احكيلي. زي كل مره انتي عارفه اكيد. ايه اللي حصل؟ رفضوكي بردك تاني؟ معلش يا فندم. عشان الطرحه بردك؟ طب وانتي المره دي كنتي مقدمه على مراسله ولا مقدمه؟ على حاجتين، انا قلت اي حاجه تجيلي بس مفيش ولا دي ولا دي. انا قلتلك قلتلك ايه؟ محدش هياخد باله، وابوكي مش هياخد باله. انتي بتقولي ايه يا بنتي؟ ما ينفعش طبعا. انت مش والله عارفه تحكمات ابوكي، وغير ابوكي كمان انا يستحيل اعمل كده اصلا. انتي مجنونه ولا ايه؟ ايه المستحيل؟ ايه الاستحاله في كده؟ ده شغلك وفرصه وجايلك تضيعيه عشان سبب زي ده؟ عشان محدش يتدخل في حريتي، محدش له علاقه بيا. حريه ايه بس؟ ما كل حاجه ماشيه كده. دلوقتي امال انت عايزه تباني وتظهري وتبقى مشهوره ده؟ انت فعلا كتاباتك حلوه جدا وبتقدمي حلوه جدا وبروفيشنال جدا، بس بردك ده مش كل حاجه، في حاجات تانية اهم. المظهر ده بقى مهم جدا. انت هتظهري على التلفزيون لازم تبقي حاطه برفان اخر حاجه وميك اب والشعر، ما ينفعش الطرحه دي خالص بصراحه. هي الناس بتتفرج على البرنامج بتاعك عشان يشوفوا شكلك ولا على طريقتك وكلامك اللي بتقوليه؟ هما بيستفيدوا من منظرك ولا يستفيدوا من طريقه كلامك؟ الاثنين بصراحه حاجتين ما ينفعش نستغنى عنهم. وبعدين انت طالما اتنزلتي عن حاجتك بعد كده هتتنازلي عن حاجات تانية كتير قوي. ما تكبريش الموضوع قوي كده، انا لو منك بصراحه ما ضيعش الفرصه دي من ايديا. ابوكي مش هياخد باله، زي ما قلت لك انت تروحي لابسه الطرحه عادي جدا، اول ما شغلك يبتدي تعملي كل اللي يخليكي احلى مذيعه في الدنيا، تفردي شعرك وتعمليه وتروحي تقدمي برنامج وان شاء الله هينجح. يا بنتي انت عبيطه، هو انت فاكراني زيك؟ انا ممكن اعمل زيك، ممكن اروح اقلع الطرحه في الديسكو زي ما انت ما بتعملي كل يوم. اعمل لك ايه؟ ما انت طب عارفه انا اقول لك حاجه، انا ممكن احرمك واقول لك كده، او ممكن اروح اقول لبابا على اللي انت بتعمليه، عشان دي حريه شخصيه وانا مش بحب ادخل نفسي فيها، وانا عارفه انت عارفه مصلحتك كويس وعمرك ما هتعملي حاجه غلط، بس دي حريه شخصيه ما ينفعش ان انا اتدخل فيها. خلاص اعملي اللي رايحك بقى، ما توجعيش دماغي، انا مش فاضيالك. انت خارجه مع مين بقى النهارده ان شاء الله؟ اوعي تقولي لي مع سي تامر ده. يوه تحفه. عارفه؟ استني ده تامر. ايه تامر؟ ايه يا حبيبي ازيك؟ ايه؟ لا والله مش هتأخر، او ممكن خلاص اوكي ماشي. لا والله مش هتأخر، بالظبط نص ساعة كده ان شاء الله يا حبيبي. باي سلام. انت مش هتبطلي عمايلك ده؟ وايه سي تامر اللي انت طالعه لي فيه؟ وايه الديسكو اللي انت كل يوم عايزه تروحيه دوت؟ انت مش السنه اللي ديت لسه عايداها؟ انت عارفه ابوكي وامك ناويين على ايه؟ انت لو عدتي تاني خلاص مفيش مروح جامعه ولا فيش مروح غيره، وهتفضلي قاعده كده وهتندمي على كل لحظه ضيعتيها. طب ما انت اهو جبتي امتياز وخلصتي كلية وتقديرك كان حلو جدا واخدتي كورسز وعملتي كل حاجة، اشتغلتي لقيتي شغل، يبقى ما تجيش بقى تحاسبيني يعني. وبعدين يا فاطمة كل واحد بقى ليه تفكير فينا، وبعدين انا مش عارفة انت متضايقة كده ليه؟ انت طريقتك غير طريقتي واسلوبك غير اسلوبي. يا ستي بعيدي عني بقى وسيبيني اعمل اللي يريحني، ممكن؟ خلاص يا مريم اعملي اللي يريحك، طالما انت عايزه ده انا مش هلاقي. فاطمة انت زعلتي مني والله يا حبيبتي، انا بس كل اللي يهمني مصلحتك. انا عارفه ان انت استنى بقى انت تنيل شويه كده، البنت اللي مضايقه يا فاطمه. والله يا حبيبتي انا كل اللي مضايقني انا مش حابه اشوفك كده بجد. انت مش عارفه شكلك بقى عامل ازاي. اسمعي نصيحتي واعملي اللي انا بقولك عليه. يو بقى يا تامر، انا متاخره على تامر قوي، مش عايزاكي تتضايقي مني، عايزاكي تفكري بعقلك يا فاطمه. الفرصه لما بتيجي مش بتروح يا حبيبه قلبي، فيها ايه لما تقلعي؟ فكري في الكلام اللي انا بقوله لك، مش هتخسري حاجه. وبعدين يعني ربنا اكيد مقدر ظروفك وشاف اللي بيحصل لك ده، اكيد مش هيعاقبك يعني.
وانت كويسه وبتاخدي كورسز وتقديرك حلو جدا، خساره مجهودك بس يا ده مريم كله. انا عايزه افهمك حاجه واحده، عايزه افهمك ان دوت مش عشان خاطر ربنا ولا عشان خاطر الدين، انا بقول كده علشان خاطر دي حريه شخصيه. انا مش بتكلم في نقطه حجاب، انا بتكلم في حاجات تانية خالص غير الحجاب. ممكن في اي حاجه يطلب مني اي حاجه تانية. انت مش عارفه يعني ايه حريه شخصيه؟ يعني تحب اي حد يفرض عليك رايه وانت مش مقتنعه بيه؟ اكيد لا طبعا. طب خلاص يبقى انت ليه بتطلبي مني كده؟ يبقى انا مش عارفه اقول لك ايه بصراحه، انت تعبتيني معاكي، معلش ما تزعليش مني والله، بس انا بجد بجد لازم امشي دلوقتي، اصل تامر عمال يكلمني. اوعي تقولي لماما ان انا رايحه اديسكو مع تامر، ها؟ ماشي، يلا باي باي بقى، ابقى اشوفك يا مذيعه. مذيعه؟ ما هو عادك اني هبقى مذيعه، واول حلقه هعملها في البرنامج بتاعي هتكون عن الحريه الشخصيه، عشان انت واللي زيك يعرفوا اللي ليهم واللي عليهم، وهتشوفي. هشوف يا ستي، اعتبر ده وعد. ربنا يخليكي حبيبتي، انا بقى هتاخر، اوعي تقولي لبابا. سلام.